سلام تنا كاب ساتلايت تلفزيون إرسال تبعكم كبرات تخاتلتنا أن لومي ربع عصرت تشعتنا حسق تشعن إسرائيل شدوشتن زدنا لكم جنات السعيب وغربي وفلما قن أرستاتو كولونيل قبل سلاسة بلاي كاب سلطان وخل تعويد قريبو أب جماجم بحري صوماليا شفاتو بحري إن يتعنت مركب جهو حزوم ترامب مس إيران زخون عين الزته خمزين لقريتو خبرات إمارات عرب مس إيران زنبرا وعلاتن لوطن أجدا لومي عصرت تشعتنا حاسة علماوي مع التسب أو حجز تذكيرو حلو كلب دندن إرترا عربي عسران حد النحاسة أو تاخذ جمريا أب تجري أب كتما مقلق المسلسل تعمت أبيلو بقتلة زوجة هفتول ملو برهان استخسسا ياريد قبل سلاسة المغرب تسمون ببيت فرد تاخل البنات أم السنبات ومسعبو أب هزبي عبي قط عن قريتها نحديرو خمزلوت أب صابات يملكتو كابتوما بقتلة زوجة هفتو تترتيرهم أب مسرح فردي علم لك استفرد اللوم حدا خزخونا ياريد قبل سلاسة ودونو كولونيل قبل سلاسة بلاي مخانو زفلتيو كولونيل قبل سلاسة أب تجري مكتل كوميشنر بوليس بمخانو أب كولشا سلطان بمهلاو فتح الرقاقة أكل نيو بمبال بوزحات تجارو أب مسرح مقوام يركبوا له كابتي تبقيسو زولو تقاومو دما أب كوميشن بوليس كلل تجراي إمنة يبلنا كولونيل قبل سلاسة كيدي فتحي يزابع سلزلو كاب سلطانو يتأجد زبل قوس تجميلو خمزلو تحبريتا يجنزب أب تجراي لعلنا حقي بمدفوع عفان حقي بممتو يخون قفان قدو العسكرنا بعلي بمجمارو شعبو بأشعة زقوطورو تجارو ناب سدتنا لاب وش تعدي خمزابولون قسيبو خمزلو استفرالو يتسبسابات يحبرو ازي تجميرو زولو وفر محتات ملاي كولونيل قبل سلاسة بلاي كاب سلطان كساع معاسن كساع كندي كما زقعاز الحقات زتقس وقعوي حبريتا كوانت زي هالو بستفرالو من اسياتنا تحطو مسرح من العاعل يقبابلو لو خمزلون خقص المخانون نخونتات تجراي زكاتاتلو تنتنتي يحبرو أب جماجم الصوماليا شفاتو بحري بعصر تشوعة نحاسة حنتنا يتعلت مركب كم زحزو هيران أونلاين حبيرو إذا ما أب كباب قرن أفريقيا شفت النت بحري داقما يبزل على اللوزل أوان إذا تريقونا يزقربا مع التمخانو تقوضات صرتي قليت أب الصوماليا أب تقاماري يزركب بوتا اتشمون تسبات تعينا زنبلت السما زي تقلت مركب كم استتحزات سرحيتات نقد بحري عباي بريطانيا المأخل تأتا بحري حبرت أوروبان هنداو كانسن قليتو اتهم سرحتنياتات أبز أوان أبو حس بوتا خمزلو تكال MCIO الرقاقيتو أب جماجم بحري صوماليا زقبر شفت النتا أب كل التشح أصفح في حزن برا وخينو أب كل تشحن عسر تحدن دما أبزل على ترزو بتسيحو من بارو زكريو جهريو دما بأهقراوي موفر حي البحرنا بنقدي مراقب بحدش ملاتات مكتتال بمكياد شفت النت بحري خمس قلنس تبصابات يحبرو شفاتو بحري صوماليا أب زعمت لاقماين وطفات كوينهم يرأيو له أب ورح ميازيان قنبتن سلسة ندادن مدابريان زعانا مراكب أب جماجم بحري صوماليا تتحيزن يركبا أب ورح حملة أب ميات يمن دما حنتي كيميكال زعانة مركبة تتحيزا أنا بجماجم بحري صوماليا خمزاتو يفلت أزي أب العلم مراخب زفت أمزلو متقعتي أب كيه بحري أب العلم مراخب زشعبو حدقات زوسق بينو إيران بخال الشلخ حوس دسيت عرب نمتقاو بهرمز كبتعاطو ندحر زيادة أقداس مسمر قرب كوينو يقلقل كمزلو تبصابات يملكتو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب مس إيران زخون عين زتي كايل كم زي اللي بعصرت شمونتنا حساق تشعيسران تشعتن أفليتو تهران بوغن ركب هرمز حجون عطو كم زخون قليتا ترامب توساني مسمر مايل موقعازي عطو كوينو يقتلالو زبل بقلت إيران بمنطاق مصابو بهرمز الموقعازي بحري كفوت مخانو حبيرو النتي نشدوش تأوارح زاكل زغط على قجته بس معنى مززام زلو تسفا إننا مخنا ممتوء بسلوس واقان دادي داقما يكنهر مخنيات كوينو الله بتوه الساخي علاقاتات أكسيون أبتحتي ألوتاوت الواغولكم كله أمريكا حويسو وطايتات اللقاح عبيتها قرات أب بزحات عسرتات عمتات الزلع على بركبتي حلو إذا دما نلوح أوان زيت الحين هرواقان أبتلات فاينانس سعبو ألوتاوي تلوا عبي سقات فتيرو الله جيزاوي سممعنت مقولاز توخسي بسوني زبق عخون كله حد العلواي بعال سلطان مزي إيران هاجرو بسنك دبلوماسياوي زي مررداء ملوء بملوءنا وتهدلاوي مدلاوي متقاعد استقاقل كمزلان معكن زينا رويترس قليتو انتو خوني تمالي سولس بغلت يوم وقنات استفدت سما حدش متقاعتي زاقيت ايتمزقبن زلو ترامب أما حبراوي مراقبي تلوز شوشال أبزس فلو ملأختي مس إسلاماوي ريبابليك إيران زكايل زلو ويد ما زيتوت أنا زخون عينة زيتا يلن كبل قليتو
ንሱ ወሲኹ እገዳ ሓይሊ ባሕሪ ብምሉእ ዓቕምን ውፅኢታውነቱን ይቕፅል ኣሎ። መጻብቦ ባሕሪ ሆርሙዝ ክፉት ኮይኑ የገልግል ኣሎ። ኩሎም ኣብ ትሕቲ ባሕሪ ዝተፃወሉ ቦምባታት ተኣልዮም ወይ ተፈንጅሎም እዮም ብምባል ኣብሪሁ። ሓሞን ፍሉይ ልኡኽን ትራምፕ ዝኾነ ጃሬድ ኩሽነር ብ17 ነሓሰ ካብቲ ልሙድ ወፃኢ እወንታዊ መንፈስ ብምንፅብራቕ ምስ ኢራን ዝግበሩ ዘተታት ገና ይካየዱ ምህላዎምን ካብ ምንዋሕ እዋን ላዕሊ ኣብ ድልዱል ብርኪ ከም ዝበፅሑ ተዛሪቡ ነይሩ። እቲ ብሓባራዊ መጥቃዕቲ ኣሜሪካን እስራኤልን ዝተጀመረን ናብ 6 ኣዋርሕ ዝተፀጋዐን ግጭት ኣብዚ እዋን ናብ ሕድሕዳዊ እገዳ ተሰጋጊሩሎ። ኢራን በቲ ወሽመጥ ዝሓልፋ መራኸቢ ምኽርዳና ክትቅፅል ከላ ዋሽንግተን ብወገና እቲ ዘተ ናይ ነዊሕ እዋን ፍታሕ ከምፅእ እንተዘይክኢሉ ነቲ ተካይዶ መጥቃዕታ ዳግማይ ክትጅመር ከም እትኽእል ኣፍሊጣላ። ካብ ቀንዲ ዕላማታት ኣሜሪካ ሓደ ኢራን መሳርሒ ኣፅዋር ኒኩሌር ከይትዕጥቕ ምኽልካል ክኸውን ከሎ ክኢላታት ግን ቅድሚ ሕጂ ብወተሃደራዊ ሓይልታት ኣሜሪካ መጥቃዕቲ ተፈፂምዎም ኣብ ዝነበሩ ቦታታት ተቐቢሩ እዩ ዝበሃል ዝበልፀገ ዩራንየም ከይወፁ ነዚ ዕላማ እዚ ንምዕዋት ፈታኒ ከም ዝኸውን የረድኡ። حبرات إمارات عرب مس إيران زنبرا نقداوي قطباون فنانساون وعلاتن لووطن كم زأجرت منستر قديات وصايت هاجر أوجو قبل مع كنز جنا الجزيرة بعلت 10 شهور حسد أبتيبو أزو السنة زمت أبقربا معلتات منغو خلتين هاجرات وتهدراون ستاون وطري عاريقو أبزل والأوانيو እተሃገር እዚ ውሳነ ዝወሰነ ካብ ኢራን ዝተተኮሱ ሚሳይላት ኢማራት ኣብ ኣየር ኣፍሽላቶም እኳ እንተነበረት ብሰንኪቲ ስብርባር ሓደጋን ስጋኣትን ኣስዒቡ እዩ። ብተወሳኺ ኣብቲ ቀንዲ መስመር መጓዓዝያ ነዳዲ መጻብቦ ሆርሙዝ ኣብ ልዕሊ ዝንቀሳቐሳ መራኸብ ንግዲ ንዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ኢማራት ንኢራን ተሓታቲት ጌራታ ከም ዘላ ተገሊጹ። ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ዝነበረ ብቢልዮናት ዶላራት ዝግመት ልውውጥ ንግዲ ብምቁራፁ ኣብ ቁጠባ ኢማራትን ኢራንን ዓብይ ጽልዋ ይሕዲሩ ከም ዘሎ ይጥቀስ። እዚ ስጉምቲ ኣብ ዞባ ማእኸላይ ምብራቕ ዘሎ ወተሃደራውን ፖለቲካውን ወጥሪ ብዝበለፀ ከም ዝዓርግ ዝገብር እዩ። ኣብዚ ሕጂ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን ክግበር ዝፀንሐ ዘተ ሰላም ብዘይ ውፅኢት ምዝዛሙ ኣብ ሙሉእ እቲ ዞባ ሓድሽ ወተሃደራዊ ወጥሪ ፈጢሩ ከም ዘሎ እቲ ጸብጻብ የመልክት። اللومي على 19 نحاس عالماوي معلت سبعة وحجز زخبر الله علتها إذا دم ما نسرحتني تات سبعة وحجز المخبارن سأمل عالم بقلولا واستهاسي سبعة جون من بالن زعلم له مخانو بيت صحفة مو خالد سبعة وجودات حبرات هاجرات قليتو وانا صحفي حبرات هاجرات أنطونيو غوتريز نزا خبرت على تملكته زم حلالو فملختي نخال أوت مقلقال كابزخون أوان العلي حدا جنيا تكبر كوين الله أبز حلف 3 عامات على الشح سرحتني تات سبعة وحجزتي تقتلهم مبزحت أمان جزاء رؤوسهم محبر السبات أب مدقاف زنبرو أوان مخانو قليتو حقتات كنات المخبار وحوش تبصحنات نمرققات قبلنياتات كحتتون أخل سقاتات نمبصحن عالم قال كيلان آتي كبل وسيخو قليتو هيوت أب حدقا مزودق اتوم كحقزو زموتو سبات فتسمم علامة خخونية باللومن سبقاوي سرحتنياتات سرحهم نافتسمم كلو مقتال مقداء مجواي مأسار المعنقافن يغطلو له بمبال ودب حبرات هاقرات سكفتو قليتو اتوم زقتلو زلو دمان انا يقزار رؤوسهم محبر السبات زقلقلو هاقراوي سرحتنياتات مخانهم زشاقليو بمسرت أهجراوي سبعوي حقي سيفيلات سبعون حكمناون أبالات حويسو خبرون كحلون علوم يبل قبل علي أب قداي سرحتنيات سبعو حاجزات توكيرهم زعيو زفت سمت كعتي كابتوم بغت تازج اللو والكسبات أزيو زايد سعبين اللو بعصرت تشعة حاسق تشحن سلستن أب بغداد العراق أبزركب كان الهوتيل بزتفت سمت كعتي بومبا فولي وكيل وانا صحافي العراق سيرجيو فيراد ميلو زركبوم عسران كلتن سبعوي سرحتنيات مماتهم زكريو دحر حموشت عامته حفشاو قبائل حبرات هاجرات 19 نحاس كم عالماوي معلت 7 وحجز بمزقاب وسانه سوسان سلستن زبار 139 اطلقو اب نفس وكف عامته عالماوي معلتي 7 وحجز كبملا 7 سرعات زمصو مشارختي بمأكاب نهلاوي صبق هيوتن كبرنا نايتم بقلولاو استهاسي سبات كمون دحلنت 7 سرعتنياتات يطابق عالماوي معلت 7 وحجز ببيت صحفت مو هذا 7 قدايات حبرات هاجرات زكايل وفر مخانو صبصبات يملكتو ጾታታት ብሉጻት ክለባት ዞባ ማእኸላይን ምብራቕን ኣፍሪቃ ሴካፋ ደቂ ኣንስትዮ 2026 ጽባሕ ዓርቢ ብወግዒ ክጅመር እዩ። ጾታ ብሉጻት ክለባት ደቂ ኣንስትዮ ማእኸላይን ምብራቕ ኣፍሪቃ ካብ ዓርቢ ዕለት 21 ጀሚሩ ኣብ መንጎ 10 ክለባት ኣብ ኪጋሊ ሩዋንዳ ክካየድ ምዃኑ መርበብ ሓበሬታ ሴካፋ ሓቢሩ። እቲ ውድድር ዓርቢ 21 ነሓሰ ኣብ መንጎ ብሶኒ 17 ነሓሰ ናብ ኪጋሊ ዘምርሐት ጋንታ ደንደን ኤርትራን
የጆይስ ስታርስ ደቡብ ሱዳን ኣብ ሩዋንዳ ኪጋሊ ብዘካይዶ ጾታ ክፍልም እዩ። ኤርትራውያን ነበርቲ ሩዋንዳ ቻምፒዮን ክለባት ደቂ ኣንስትዮ ኤርትራ ክለብ ደንደን ኣብ ማእኸላይን ምብራቕን ኣፍሪቃ 2026 ዘካየዶ ጾታ ክከታተልዎን ክድግፍዎን ጻውዒት ቀሪቡ። 21 ነሓሰ ዝጅምር ውድድር ሴካፋ ደቂ ኣንስትዮ 31 ነሓሰ ክዛዘም ምዃኑ ኣዳለውቲ እቲ ውድድር ሓቢሮም። ኣብዚ ውድድር ቻምፒዮን ዝኾነት ክለብ ነቲ ዞባ ወኪላ ኣብ ቻምፒዮን ሊግ ክለባት ኣፍሪቃ ክትሳተፍ እያ። ክቡራት ተኸታተልቲ ንሎሚ ረቡዕ ዝበልናዮም ዜናታትና እዞም ክትከታተልዎም ዝፀናሕኩም ይመስሉ ነይሮም። ጽባሕ ብኻልኦት ዜናታትና ክሳብ ንራኸብ ሰሰማዩ ንምነየልኩም።